في إيطاليا علق 157 راكبا وستة من أفراد الطاقم في طائرة راينير في مطار مدينة البندقية الشاطئية في إيطاليا مساء أمس الثلاثاء، حيث زعم بوجود تهديد قنبلة، وتم نقل الركاب وطاقم الطائرة إلى المحطة، بينما قامت فرقة متخصصة بتفكيك القنابل بتفتيش الطائرة مع رجال الإطفاء، حيث لم يتم العثور على متفجرات. ويذكر أنه تم إغلاق المطار بالكامل بينما كانت عملية التفتيش جارية. ووفقا لوسائل الإعلام الإيطالية كان هناك سوء تفاهم بين كلمات أحد الركاب والمضيفة التي أطلقت حالة التأهب بوجود قنبلة في الرحلة من البندقية إلى فيينا، حيث تم إنهاء الإنذار في حوالي الساعة 7 مساء، وأقلعت الطائرة متجهة إلى فيينا، كما أنه حدث تأخير في مطار البندقية.